نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه وخليله وصفيه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. وبلغ الإسلام يا نما رب يا من بيرك الوامسك رب ربكم أخرجال نمي يا رب جارة شولن نمي يا رب ربكم جارة شولن نمي يا رب ربكم مغلوم مسا وغلوم فيدك نمي يا رب سيجودون لي نمي يا قرآن إسا جارة شولن أسي قرآن ربي جارة ربي ربكم جارة جارة ربي كم مسكين غير إسلام ما لدي بجارة نمي يا إسلام ما جارة شولن نمي يا إسلام ما أتبشار قولي أتي إسلام ما رجال بجارة شرن دين إسلام جبه بطي جارة إيمانا لكبار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، والإسلام وعودتنا من سنين سلام بكم ربي يجب أن اللهم بارك لنا اللهم تجينا بيومك المعنى ما تجينا بيومك أكيس كبر كيس أسجد كيس صلاة المعجل إذا سمع سلام نبي صلاة المعجل نبي صلاة المعجل لنفتا رزقي وبركات صلاة بيتك. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. سبحان الذي كل علمنا ما أمر به جعل نجيب له بارك له دوكا في كل قارئ وأنك ليس سيرجلا سبب دينك بلا كفر سبب رزقك كذا تب كفار صدارك بالإيمان يصدارك بكواتر رزق والإيمان. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. نمر بصدار قابل يدعى هذا مغا رزقي وكيف راك كمل بهذا نبي كتاب قرآن بقى أكبر नहीं رزقي سير علمنا ما ركاو القرآن आओ तो विचार करके तो रब्बी जुबे आते थे आओ मेरा सीमा रब्बी नमाज़ ऐसा आकाश को वो दूसरे से किसी सोचे लेकिन जब हम बोले थे वो बुरा बड़े सुना तो बड़े दास ना चिंताबिले एल्ला नमाज़ तो कुरान नमाज़ के किसी सोचे इल्मा नमाज़ के जरूर तो कुरान चिंताबिले नमाज़ बिल्ला ये तरफ तो दास रब्बी सुभान व तआला وكأن الله ليس بحاسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. سبحان الله يكرم بنيا تناسل ربي مرباجسا أواز غير مسلمون غير يا نما لا إله إلا الله محمد رسول الله رب سلام إسلام ما يبيك إسلام ما كان يجب إسلام ما نكيس إسلام ما مرام بليس أتى محمد محمد وكان في كل قبر محمد مقام محمد وكان في جالة الرحمة لا ظلام لله من رضي بالله ربا
خجالة بس رب يوم نبي محمد الجماعي يجي خجالة إسلامنا لما تيجي يجي خجالة واسدين لم كمان إيمان أنتك إيمان أرجعك بالكامل أواز مسلمة نبي ملكي بينني ملكي وانا ملكي إيمانا ملكي إيمانا ملكي رزقي تسجد أتي رب سلام إيمانا أرجعك Tugasnya terkait dengan bagaimana rezeki lesi bertiga bagaimana haralan lesi bertiga. Rabbi jalan kembali amat kita, Nabi jalan kembali amat kita, Islam jalan kembali amat kita. Lesan iman bertasmi wala bertahalli. Islam mengafi pokok, Islam mengafi bacuk, mufadat mufajjuk. Islam mengafi nama Nabi serta Kalbi dan segala Rabbi Rabbul Jalan Araban nilai kembali Kamu Rabbi Jalan Sulamu Kamu Islam Jalan lagi Apa lagi Islam Mai Mandiri Sama sekejap boleh gay Tahunan Rabbi ni boleh gay Asalada Soman Nijib Soman Lord Armani Salata Mahukam Islam Ajab Tubi Amasyalah di Islam aku tetap Islam anda. Dan awal sekali awal Muslimah Islam apa jadi pada Islam apa mahalan jalan itu. Agar kaisa di, kaisa jibbit, magam balle, Islam apa magam kulit, Islam apa magam balle sebagai orang magam, Islam apa kulit sebagai orang pulau, Islam apa jadi pada. Dakwah wal-Quda, dini wal-Yama, ibadah Rabbi wal-Yama, gara masjidah wal-Yama, Akhtura wal-Dolka, Syikira wal-Dolka, Syarfuda wal-Dolka, Segagarupa wal-Dolka, Hancara wal-Dolka, Sahib wa-Mekadin Sahib wa-Mekadin Belanda, Nama-Nama Belanda, Nama-Nama Belanda, Gizeng gara Syukadam Malima, ibadah Rabbi al-Kasimiyah jadi ibadah, Ayyuhal Qudur Mu'minun, إن أحسن ما يترج به الكريم كلام الله العلي القدير وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الدين عند الله الإسلام بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إن ربي غفور رحيم الحمد لله وحده وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده وبعد أيها الناس اتقوا الله تعالى وأطيعوه فإن الله عز أقوم وأقوى واحذروا أسباب سبب الجبار فإن حسابكم على النار لا تقوى واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون وعلى تضريركم نادمون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ثم اعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى به بملائكته المسبحة بقدسه وسلم منكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه فقال جل من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين آمين يا رب العالمين اللهم انصر المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في سبيلك في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصرهم وأعز بنصرهم يا قوي يا عزيز اللهم من أرادنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره وتدبيره يا ذا الجلال والإكرام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا ستار يا غفار سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.